صباحو للي عنده صباح، مساء للي عنده مساء، وتصبح على خير للنايمين. الشعار دبابة بتمشي عليه. عم نحكي عن الاستريكس اللي بتيجي ضد الكسر، اللي بتيجي بطاريتها 10000، اللي بتيجي بتاخد خط، واللي بيجي كمان الحمالة تاعتها موجودة، والسماعة موجودة، ال earphone البلوتوث، وبيجي مع الكيبل، وبيجي مع ال charger. عم نحكي عن اندرويد 13، عم نحكي عن power bank بيجي مع 3 كيبل، بيجي مع flashlight، بيجي Type C، بتيجي كمان بتعلم قد ايه البطارية، كمان بطارية بتيجي power bank بقلبها. شو مميزاتها؟ اسمعوها. هيدي بتيجي 4G 10.1 4G، اهم شيء تاخذ خط، 13 ميجا بكسل الكاميرا، ب 8 ميجا بكسل، 10000 بطاريتها، 8 جيجا RAM، 128، ميديا تك 8788. هيدي اللي عم نحكي عنها حقها $180. اللي بيشتريها بيجي على المحل بياخد هدية قيمة، واللي بيشتريها اونلاين كمان بياخد هدية قيمة. وصار فيني اقول لك تصبح على خير للنايمين. استركس وصل، انطرونا بكل شيء جديد. يلا نروح.